مرحبا شباب، كيفكم؟ ان شاء الله كل بالخير. الفيديو جديد واليوم فيديو احلى وغير فيديوهاتي السابقين. الفيديو اليوم هلا راح اطلع على الشغل بعد شوي، وراح اخذكم معاي جو، راح اخذكم معاي على شغلي وحورجيكم شو بشتغل، شو هو شغلتي. واذا عجبوكم فيديو لا تنسونا بال like واشتراك، وشكرا لكم. جاني اول order بيبعد عني 3 كيلو و4 دقائق. راح نشوف راح يروح لوين. وهلا جاني order ثاني بيبعد عني شيء تقريبا 10 دقائق، 3 كيلو، وبعتقد هذا راح يروحوا على المطار لانه مشوارهم اكثر من نص ساعه. هي وصلنا هذا ال order لعند المطار مونتريال الدولي. واليوم في كتير عشقة لأنه صيفية، في شهر 7 8 بصير كتير عشقة. هلا انا على الطريق ما شاء الله رجع شتاء برا، الحرارة 27 28 وعم يصير شتاء. بالكندا مش معروف، ما بتعرف اي ساعة بتشتي اي ساعة ما بتشتي. وهلا سكرت ال application، صار معي مشكلة صغيرة، سيارة رجعت لورا لقيت عم يجي منه الصوت، وقفت عم بينقط زيت كأنه هذا كاردون عم بيهرب الزيت. صار في مشكلة عم بيهرب زيت، طفيت ال application. في واحد قرايبي وهو عنده كراج، رايح شوف لي اياه، بلكي بعدين ان شاء الله ما يكون شيء كبير بعدين صل. وهي وصلنا لاخر الفيديو، وسكرت سكرت ال application لانه صار معي مشكلة صغيرة، صار سيارة عم رجعت لورا شفته صار عم يحط الزيت، وطفيت ال application.